ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لو اول مره تشوفوني، انا رؤية مصريه عايشه في تركيا. النهارده هنعمل مع بعض فيديو ليله العيد. يا ليله العيد انستينا وجددتي الامل فينا. كل سنه وانتم طيبين، كل سنه وانتم متهنيين، كل سنه وانتم فرحانين. معلش الفيديو هينزل متاخر شويه، يعني وقته هيبقى متاخر شويه، بس عشان على ما لحقت اخلص الحاجات اللي المفروض اعملها يعني وكده، وقلت لازم طبعا اشارككم. اول حاجه الفيديو ده متصور اصلا على كام يوم، يعني على حوالي مثلا 4 ايام. اول حاجه انا قررت ان انا اعمل كحك العيد، وده مش اول سنه اعمل كحك العيد، وكحك العيد ده عاده عندنا في العيله، اذا كان عيلتي ولا عيله محمد، عشان هم اصلا عيله واحده. احنا عندنا في العيله كحك العيد ده احنا اللي نعمل كحك العيد بايدينا، احنا ما بنشتريش كحك العيد يا جماعه. لان الكحك ده عارفين احنا بنتلم كلنا كده حواليه، فاهمين؟ حاجه كده بتجمعنا كلنا، وكل واحد بيبقى عنده مهمه يقعد يعملها ومش عارف ايه وكده. فاحنا متعودين على كده. انا كنت متعوده مثلا اللي هي ماما بتعمل، فاهمين؟ او خالتي اللي هي مامه محمد يعني، هما بيعملوا وانا بقعد بس ايه، عارفين اللي هو بعمل الكحك كده ومش، او البسكوت بالمكنه والحركات دي. انما انا اعمل لا، السنه اللي فاتت انا عملت بنفسي طبعا عشان كنت هنا، والسنه دي كمان انا اللي عملت، لان هنا في تركيا اصلا ما فيش كحك عيد. فقررت ان انا ايه، اعمل انا لبناتي اجواء العيد، بما ان احنا مش بنعرف ننزل مثلا مصر في العيد وكده. فاللي هو احنا لا، احنا اللي نعمل اجواء بقى، وزي ما كانوا اهلنا بيعملوا لنا احنا نعمل لهم كمان اجواء ولمه وحاجات كده. انا مش هقول لكم مقادير بالظبط، لان انا جايبه المقادير دي اصلا من اليوتيوب يعني وكده. فاللي هو يعني بصراحه مش هعرف اقول لكم ايه، لا تحطوا كذا على كذا. انا فضلت اعمل، وكل ما حاجه في الفيديو مثلا ما تظبطش معايا، انا افتكس من دماغي لحد ما توصل للقوام اللي انا كنت عارفه اللي انا متعوده عليه، فاهمين؟ بس المهم ان انا عملت مثلا كيلو كحك، فاهمين؟ شايفين حتى خديجه واقفه على راسي، وهتلاقي جوري بعد شويه، وتلاقي محمد، وكلنا فاهمين كده بنساعد ايه بعضينا. لان هي الفكره مش فكره ان انا بعمل بس كحك كده علشان هو هنا مفيش ان انا اشتري كحك، لا، ان احنا نتجمع يعني، فاهمين؟ العاده نفسها، وان البنات يتعودوا على نفس العاده دي، ان احنا كمان بنتجمع كلنا وبنقعد نعمل كحك العيد. ومناقشه اهو، انا هبله ما بعرفش اعمل بالمناقش والله. انما البصامه دي ماشي اعرف. بص، المناقش بطلع اشكال هيروغليفيه، ده يدل ان انا يعني الحمد لله اصلا عملت كحك العيد. بس هو الفكره في اللمه والتجمع، وان احنا بصوا هنا جوري بتساعدني، فاهمين؟ في الحاجات دي ان احنا ذكريات في حياه ولادنا، زي ما كانوا امهاتنا وابهاتنا، بابا ربنا يرحمه يعني ويرحم امهاتنا جميعا، ذكريات في حياتنا، احنا كمان بنعمل ذكريات لولادنا. فهي العاده كده ان احنا بنعمل لهم ذكريات، ان هم يتبسطوا ويفرحوا ويحسوا ان الله العيد بنعمل كذا وبنعمل كذا، فاهمين؟ حتى لو احنا لوحدينا، بس لازم احنا كمان نعمل لهم ذكريات يعني. بس ده الهدف من الفيديو، وان انتوا ممكن اي حاجه عندكم، اي مناسبه ممكن تعملوا كده. انا عارفه ان احنا في غربه وكل حاجه، بس ان احنا كمان نعمل لهم ذكريات حلوه، ونسيب في حياتهم حاجه حلوه يعني. بس هنا بصوا كلنا بنساعد، ودي احلى حاجه، وده احلى فقره اصلا في العيد بصراحه. ولبس العيد طبعا وكده، بس احلى فقره اللي لو فاهمين، ونقعد بقى لا دي بتتعمل كده، لا انتوا بوظتوها، لا مش عارف ايه. بس انا حطيت اصلا دقيق على سمنه سايحه مثلا، مش مقدوحه، سمنه سايحه شويه مش عارف ايه، وما كانش عندي اصلا اسمه ايه، سمسم كده متحمص. انا حمصته. المفروض سالت ماما وروبي صاحبتي اللي هي روبي في تركيا، عندها قناه يعني وكده، شاطره جدا يا جماعه، لازم تدخلوا عندها بجد. هي كانت قاعده بتقول ايه، ان قالت لي ان لازم ابس كده السمنه، فاهمين؟ وماما كمان، فقعدت يا جماعه ابس زي ما هم قعدوا يقولوا. بس الحمد لله النتيجه اللهم بارك، انا كنت فرحانه بنفسي قوي قوي والله العظيم، مش عايزه اقول لكم بجد. شايفين؟ دي لحظات السعاده بالنسبه لي. انا حاسه ان انا بجد، لا بجد بجد انا اشطر كتكوت، صح ولا غلط؟ قول الصراحه. على ضمانتي. والريحه جايبه الشقه كلها ما شاء الله. بص مش عارفه اشقق ليه كده، بس هو مش مهم دلوقتي، هو مش مهم ده بالنسبه لي. انا هسيبه بس لما يبرد، وبعدين بقى هنشوف. بصوا من تحت ما شاء الله، بصوا التسويه. انا عارفه انتوا ممكن تقولوا ان هو كده غامق وكده، بس احنا بنحبه كده. قعدت اقول لمحمد زي ما انتوا شفتوا كده، انت شايفني شاطره ازاي، اللي هو كلم مامتك وكلم مامتي وقول لهم ان رؤية بقت شاطره، بقت تعرف تعمل كعكه وبسكوت. بس وهنا كده كنت بعمل بتيفور بطريقه مروه الشافعي.
بصراحه بعملها كل سنه بتنجح معايا جدا جدا. والكحك برضو عملته بطريقه هو غالبا يعني، هو انا لقيت كذا طريقه، انا عملت اقرب طريقه اللي مثلا ماما بتعملها شويه. المهم ان انا لازم ابس الكحك، فاهمين؟ ابس السمنه يعني وكده، وحطيت المواد السائله اللي هي حبه اللي هي الدقيق، الميه على الحليب على الخميره على السكر. ما انا بقول لكم ما ينفعش تاخدوا مني مقادير، انا بس بقول لكم الاجواء. انا لو حاجه بقول لكم تاخدوا مني فيها مقادير، والله بقول لكم على طول يعني. ما يعني انا شاطره مثلا فيها حاجه انا شاطره فيها فهعرف افيدكم فيها، انما الحاجه اللي انا باخد طريقتها وبعملها دي بس الحمد لله الطريقه ظبطت معايا جدا. والكحك يعني بجد بجد، انا عندي محمد بينتقد الطعام جدا، عارفين نقد الطعام الراجل اللي يدقق، لا الملح زياده، لا مش عارفين. انا محمد كده واخويا كده، ربنا يبارك له ويجمعني بيه على خير يا رب. محمد وكريم اخويا كده. فاللي هو لما بعمل حاجه حلوه فعلا بيقولوا لي حلو. محمد بجد عجبه جدا وريحته كانت فظيعه. احنا كنا صايمين بس الريحه كانت فظيعه. بعد الفطار بقى لما قال لي شبه المحلات بالظبط، شبه بتاع احنا طبعا هو بقى له 4 سنين مثلا ما اكلش العبد ولا ادفل ولا حاجه، بس بيقول لي نفس كده طعمهم كده. بس وهنا بعمل زي ما قلت لكم اسمه ايه البيتي فور. انتوا هتشوفوا بعد شويه البيتي فور ده اشكال هيروغليفيه، مش مشكله عشان انا البلبله دي الصغننه بتاعه اللي هو اللي احنا بنعمل بيها دي بصراحه ما كانتش عندي غير صغننه قوي كده اللي هي تشيلي يعني، فخليت محمد يساعدني معلش بقى. وعملت البسكوت برضو ما شاركتكوش بالمقادير، ودي بنفضل المفروض نعمل كده، نحط الدقيق على الزبده لحد ما بصوا تكون مش بتلزق، شايفين كده. عملت شويه كده وعملت شويه بالشوكليت عشان البنات بيحبوا الشوكليت يعني، فاللي هو زودت حبه كاكاو خام. بس زي ما قلت لكم اعملوا ذكريات حلوه في حياه ولادكم، احنا ما الا ان احنا ذكريات في حياتهم بس كده. وده البسكوت عملته برضو بطريقه، عارفين مروه برضو الشافعي لما قالت فاكرين اللي هو بسكوت اللي هو الشوكه ده، انا ما عنديش اصلا بتاعه البسكوت خالص، فاهمين؟ فرحت عملتها الصراحه بطريقه الشوكه وطلع ما شاء الله ناجح جدا جدا. انا زودت بس عن اللي هي بتعمله، حطيت بس معلقتين زيت وانا حمصته شويه، انتوا عارفين عشان احنا بنحب الحاجه متحمصه. وده برضو بسكوت بس انا زهقت من فكره ان انا افضل اعمل بالشوكه. وهنا بصوا عملت بقى، ده كان يوم تاني، سيحت بقى شوكولاته للبنات بقى، وقعدوا بصوا مش عايزه اقول لكم فرحتهم والله وسعادتهم بالحاجه دي. اصلا دي عندي الصراحه بالدنيا وما فيها. بس كده يعني، عارفين حاجات بسيطه قوي ممكن نعملها. استنى ايه دي وريني ايديك يا جوري. ايه ده انتوا فرحانين كده؟ عملنا بسكوت العيد النهارده. عملت بسكوت العيد. انا مش عايزه اوريكم شكل وشها والله يعني عشان ما تتخضوش، وشها كله شوكولاته. انت مبسوطه ببسكوت العيد اللي انت عملتيه؟ فرحانين كتير. طب يلا كل سنه وانتم وكمان وكمان الشوكولاته اللذيذه. الشوكليت لذيذه. ايوه احنا عملنا كتير. بص دي سايحه اهي، ودي ميرا، ودي ماما. مين اللي كل البسكوت ده؟ احنا. بابا. طعمه ايه؟ طعمه حلو. طب يلا خلاص كل سنه وانتم طيبين. ماما هي اللي عملت الحاجات دي. كل سنه انت طيب. انت طيب يلا. بس كده انتوا سمعتوا بنفسكم صوتهم وانبساطهم وفرحتهم، وهتشوفوا من بعد شويه جبنا لهم بيجامه العيد ولعبه العيد وكده. بص الجو كان ده ليله العيد الصبح، كان الجو اللهم بارك حلو جدا. انا بس الحاجات اللي انا عملتها الصراحه ما اجهدتش نفسي خالص في التنظيف، لان انا تعبانه بقالي اصلا كام يوم، عشان كده مش بنزل لكم فيديوز يعني وكده. كل اللي عملته ان انا لمعت وشفطت الارض ولمعت كل الشبابيك يعني، وشفطت الارض يعني وكده. وده ركن الوقت السعاده بالنسبه لي، هبقى اكلمكم عنه بعدين، بس حبيت برضو ان انتوا تشوفوه دلوقتي. بس وبعدين غيرت هنا طبعا حاجات رمضان، الكفرات زي ما قلت لكم انا بغيرها على حسب الحاجه، فخلاص دلوقتي هنشيل ده ونحط ده. دلوقتي احنا بدأنا نعمل غدا، فطار اخر يوم يعني. كل سنه وانتم طيبين. مش عارفه غدا انا مش مركزه خالص، هشرب قهوه تاني. بس عملنا اللي هي عارفين سندوتشات الشاورما السريعه دي جدا جدا، عشان نعمل بقى سهره حلوه كده للعيد. بصوا حمصتهم كده وعملنا كده فطار سهل وسريع وما خدش مني وقت خالص، علشان بقى نسهر بقى. اكتر مسرحيه بتحاولوا تتفرجوا عليها؟ انا ومحمد بنعشق العيال كبرت والواد سيد الشغال، عارفين المسرحيات بتاعت زمان دي
هنا خلاص كنت غيرت الكفرات وحطيتهم بعد الاكل يعني وكده، وكنا قاعدين برضو بنتفرج على المسرحيه ومشغلين جنبنا ليله العيد انستينا ومش عارف ايه والحركات دي. اعملوا يا جماعه بجد، اعملوا ذكريات حلوه. حتى الحياه مش احسن حاجه انا عارفه والله، بس بجد لما هتعملوا حاجه كده انتوا هتتبسطوا. يعني انا كان نفسي اقضي ماشي العيد مع اهلي وكل حاجه، والبنات كمان يفرحوا كده مع اهلي وعند جدتهم وجدهم وعند ماما، بس خلاص مفيش. بس احنا برضو هنفرحهم واحنا هنفرح كمان معاهم، فاهمين؟ نزلنا جبنا لهم بصوا لعبه العيد دي لعبه جوري اللي هي العرايس دي، ودي العربيه دي لعبه خديجه، هم اللي اختاروهم بنفسهم. وكمان دي بيجامه العيد بتاعتي نقول لها اهلا. بس وقلت بقى الواحد ياخد شاور كده ويهتم بنفسه بقى، معلش بقى ده عيد بقى. بس وده مفرش، المفرش ده عزيز على قلبي جدا. انا عارفه ان هو مش موضه قوي يعني، بس هو عزيز على قلبي عشان ده اول مفرش انا جبته في جهازي، جبته معايا من مصر. وهنا بصوا معلش اتفرجوا يا جماعه على عمايل ايدي، قولوا لي اشطر كتكوت في الكون. انا مش عايزه اقول لكم، انا بعت لماما وقلت لها افرحي ببنتك يا ماما بقت تعمل حاجه العيد. لو حد كان قال لي والله ان انت يا رؤية هتبقي تتجوزي ويبقى عندك عيال وتعملي كحك العيد والحاجات دي، هقول لكم ايه ده بجد ازاي؟ لا انا ما بعرفش اعمل الحاجات دي. انا اخري كنت بغسل لماما المواعين يا جماعه وانضف لها الشقه، بس فرحانه بنفسي جدا. عشان كده انا اي حاجه صغننه بعملها بحس ان هي بالنسبه لي انجاز. وده البيتي فور، معلش شكله هيروغليفي بس طعمه اقسم بالله تحفه، والكحك طعمه خطير شبه الجاز. وبص البسكوت اللهم بارك، هم دول بس اللي اتبقوا من البسكوت اللي انا عملتهم بالف هنا للبنات. وده معمول احنا جايبينه كده من عند عمو سوري جنبينا، ودي توزيعات العيد، البنات هم اللي بيلونوها بنفسهم. بص احنا جهزناها عشان هنوزعها للاطفال بعد الصلاه ان شاء الله، هشارككم باذن الله صلاه العيد يعني وتوزيعات العيد وكده اللي واحنا بنوزعها على الاطفال. وهنا بدات اعمل الركن التاني بقى، اللي كانوا محمد والبنات هم اللي بيعملوا التوزيعات، وانا بعمل هنا ايه، بجهز لهم بقى السفره. عشان ايه بقى؟ خلاص بقى كل واحد ياخد الشاور بتاعه ويقعد بقى كده ونستقنص لحد الصلاه. بس هنا بجهز لهم انا الحاجات الحلوه دي عشان نقعد نشغل المسرحيه التانية ونقعد نتفرج عليها ونبقى كده خلصنا كل اللي ورانا. وبس هو العيد ايه، هناكل يا جماعه ونقعد نتفرج على التلفزيون وخلاص. كل سنه وانتم طيبين. قولوا لي بقى انتوا بتعملوا ايه في العيد واجواء العيد عندكم وكده. احنا لو في مصر طبعا بنقعد زيارات زيارات زيارات، انما احنا هنا طبعا هنقعد بالبيجامه ونتفرج على التي في وكده. احنا احلى كتكوت في الكون. بس كده، وكل سنه وانتم طيبين وكل سنه وانتم متهنيين وعيد سعيد عليكم يا رب كلكم. والفيديو بتاعي كده يكون خلص، واشوفكم الفيديو الجاي على خير ومع السلامه. ميتة تاخد لها، انا هقسم عليك.